هنا درج المسحوق، ده الكلور، ده ده هنا المسحوق، هنا الكلور، هنا المعطر. مسحوق كلور معطر. لو استخدم مسحوق جل هركب البلاستيكه دي عشان المسحوق الجل ينزل من الفتحه الصغيره دي. ماشي. لو هستخدم بودر يبقى اشيل دي اخليها هنا. ده زرار الباور. البكره دي فيها 14 برنامج، كل برنامج 4 دورات. ازاي 4 دورات؟ غسيل وشطف وعصر وتصريف. تمام. نيجي للاتنين دول اضافيين. ده بيلغي فيه الغسيل وبيبقى شطف وعصر وتصريف، اللي هو لو غسل حاجه بره وعايز اشطفها واعصرها هجيب البرنامج ده على طول، مش شرط غسيل تاني. طب لو عايز اعصرها بس هجيب البرنامج اللي جنبه. ماشي. هنا دي البرامج ال 14 برنامج مكتوبين هنا بالعربي هم، بالعربي وبالانجليزي. تمام. كل برنامج بيظبط اوتوماتيك وقت ودرجة حرارة وقوة عصر. الوقت بيبقى موجود على الشاشة، درجة الحرارة هنا اهي، وقوة العصر الزرار ده. طيب انا حبيت اقلل قوة العصر بضغط اقلل، بس ما اقدرش ازود كده طبيعتها. كذلك درجة الحرارة اقدر اقللها بس ما اقدرش ازودها. ماشي. ده بدء مؤجل، لو عايز مثلا ابدأ بعد 3 ساعات وشغلت كده هتعدي 3 ساعات وبعد كده ايه تشتغل. اللوك الاحمر ده بتاع الباب، طول ما هو موجود اللوك الاحمر ده مش الباب مش هيفتح. ماشي شكرا. الزرار ده لوك الاطفال، عشان الاطفال ما تلعبش في الجهاز وهو شغال. افعل الزرار ده كده ضغطه طويله هيقوم منور، هيشفل الزراير دي بما فيهم البقر. تمام. ضغطه طويله تاني استخدم اللوحه. ماشي. اوقف، الغي البدء المؤجل، افصل الباور وارجعها تاني. الزرار ده بيوفر جزء من وقت الغسيل. يعني هنا وقت الغسيل عندي 2:05 كده، 2:03. في برامج تانية بيوفر اكتر. هنا مثلا 2:03 خلاه 1:03. ماشي. ده نص ساعة مش هيوفر. الزرار ده شطف اضافي، هي كده كده فيها دورة شطف، لو فعلت الزرار ده هتعمل دورتين شطف. الزرار ده والزرار ده اضافيين ما بيشتغلوش مع كل البرامج. زي كده مثلا كده يرفض انه يشتغل. تمام. الزرار ده لو في بقعة عندي، ماشي، اقدر ان انا اطول مدة الغسيل او اقصر مدة الغسيل. كده النورمال الوسط كده 1:55، كده 2:18، كده 1:43. تمام. تحت في الفلتر. الفلتر ده بيتفك يتنضف كل 40 غسلة، يعني كل شهر مرة. ماشي. بيبقى فيه حوالي لتر مية، بفكه خالص بطلعه، المية بتنزل على الأرض وبقوم قافل تاني. بيبقى فيه الفتل وبر دبابيس. ماشي. الزرار ده والزرار ده مع بعض ضغطة طويلة زي كده يشغل لي دورة الخل اللي هو التنظيف الداخلي. تمام. كده الشاشة هتعدي كلام انجليزي، وقفت هتعدي كلام انجليزي زي كده، وبعد كده هتقوم شغالة اوتوماتيك من غير ما اضغط على الستارت. كده دي دورة الخل. ماشي. لو كنا انا حاطه الخل بقى في الغسالة، بعد ما تسحب المية وتبدأ انها تشتغل تحط نص ازازة خل هنا وهنا. ماشي تمام. يعني تقسم الخل ايه على الدرجين. خلاص تمام. طب معلش البرامج بتاعتها بقى يعني البرامج بتاعتها هي مكتوبة بالعربي؟ مكتوبة بالعربي هنا. مش هتابعك بس قولها لنا برضو. هنا رقم 1 مزيل البقع. ماشي. هو الابيض بس. مثلا بقعة قعدت على الهدوم فترة 3 ايام 4 ايام، ده تبقى مدته حوالي 3 ساعات. ده مزيل البقع السريع، البقعة في ساعتها. يعني مثلا بقعت النهارده وحطيتها في الغسالة. ماشي. هنا 3 الملابس القطن، 4 ملابس اصطناعية، 5 ده برنامج سريع ممكن اشغله مخلط كله مع بعض. تمام. ماشي. 6 ملابس داكنة اللي هي الالوان الغامقة، الاسمر مثلا الوان غامقة. 7 الملابس الناعمة اللي هي الملابس الداخلية مثلا الفانلات الحاجات الرقيقة. 8 الصوف. تمام. 9 قطن اقتصادي. ماشي تمام. 10 القطن. 11 ملابس الأطفال.
ماشي. 12 مضاد للحساسية. مضاد للحساسية ده مثلا ده بيشغل البخار. اه. ماشي، مثلا انا عندي حساسية، جسمي فيه حساسية، ماشي، فبيعمل عملية بخار في الهدوم بحيث ان هو يعقمها. ماشي تمام. ماشي. هنا 13 الحرير والستاير، تمام. اللي هو مثلا الستاير حاجات عموما. خفيفة اه. 14 الألحفة، اللي هي المفارش، اه. الجواكت. تمام. ماشي. العلامة دي شطف وعصر وتصريف، وده عصر وتصريف. ماشي تمام. في أي استفسار تاني؟ لا تمام. عايز اي حاجة هنا؟